هاي رسالة الى السياسيين الكويتيين، لان الشعب ما له علاقة بهاي المؤامرة اللي صارت بالكويت، تخريب المواكب اللي خربوا وقالوا ممنوع تسوون مواكب وعلى خدمة الحسين. حابب نوصلهم رسالة ان نقول لهم ان الحسين اكبر من عندكم وبهذه القضية، لان قضية الحسين ثورة، هو الحسين ما محتاجكم. الحقد بعد عندكم يا السياسيين، الحقد بعد عندكم. ترى والله بزمن صدام حسين ببهاتنا جوكم بالباصات، بس هذا الجيل والله يجيكم بالتك تك. طبعا انتم السياسيين ما تمثلون الشعب كله، لان الشعب معترض، الشعب عليكم انتم معترض، لان انتم ما تمثلون الكويت، لان شعب الكويت محترم. ترى الشعوب ما لها علاقة بهذه القضايا الخبيثة اللي تركتوها بصمة وعار. اليوم الشعب مختلف، اليوم مثقف وعرف. إلى متى تظلون في هذه الطريقة الجاهلية؟ هي فعلا جاهلية، أي ثقافة ما عندكم. قضية الحسين عبرة مو عبرة، ولازم يتعلم من عدة الكثير المثقف والجاهل. يا جهلاء، قضية الحسين باقية غصبا عليكم وغصبا على الكل المعترض على مواكبنا وعلى تضحياتنا في خدمة الحسين. على قول السيدة زينب، والله لم تمحوا ذكرنا. فهذه الرسالة تكون لكم. أو تستمر.